عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقال الله صباحك يا أخي الإسلام. زادك الله طيبا وبهجة السرور وإلى نهارك. كيف حالك يا أخي العزيز؟ بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ أنا على أحسن حال. ما اسمك؟ اسمي عادل نواز. وأنت يا أخي ما اسمك؟ اسمي أحمد رضا لطفا. من أين أنت؟ أنا من الهند. وأنت يا أخي من أين أنت؟ أنا من الهند أيضا. كم أقاليم في بلدك يا عادل نواز؟ بلدي هي دولة اتحادية تضم 29 إقليما. ما هي عاصمة بلدك؟ عاصمة بلدي دهلي. أين بيتك يا أخي؟ بيتي في غلبرغا كرناتك. وأين تسكن؟ أسكن في منطقة غلبرغا أيضا. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب. وأنت؟ أنا كذلك طالب. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في جامعة المدينة فيضاني إمام أحمد رضا خان عليه رحمة الرحمن حيدرباد. وأنت؟ أنا أدرس في جامعة المدينة فيضان الإمام أحمد رضا عليه الرحمن حيدرباد. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الثاني. وأنت في أي صف تدرس؟ أنا أدرس في الصف الثاني أيضا. لقد سررت كثيرا بلقائك. أنا أشكر الله أن جمعني بك وعرفني عليك. نلتقي على خير إن شاء الله عز وجل. في أمان الله. لا تنسنا من صالح الدعاء. وأنت أيضا إن شاء الله عز وجل. السلام عليكم.